كيفاش يتم التصويت للانتخابات التشريعية؟ كل تونسي عايش في تونس ولا في الخارج ومقيد في قائمة الناخبين عنده الحق باش ينتخب. الانتخاب يكون حر، مباشر وشفاف، وما ننساوش اللي سرية الانتخابات حق الكل ناخب. اللي يمثلوا المترشحين والملاحظين المحليين والدوليين يكونوا حاضرين باش يضمنوا نزاهة العملية الانتخابية. وقتاش ننتخبوا داخل الجمهورية؟ نهار لحد 26 أكتوبر 2014 من 7 متاع الصباح لل6 متاع العشية. كيفاش ننتخبوا؟ يلزم الناخب يكون ثبت في المكتب اللي باش يصوت فيه. بعد ما يشد الصف بنظام ويدخل للمكتب يوري اللي يديه ما فيهاش حبار. يمد بطاقة تعريفه ولا الباسبور باش يتأكد أنه اسمه موجود في القائمة. يصحح الناخب قدام اسمه، يغطي سبابة يده اليسار ويهز ورقة الاقتراع بعد ما يتأكد أنها مطبوعة من تالي من الأربع شيرات. يمشي للخلوة اللي بطبيعة تكون فارغة، يستعمل الستيلو الموجود ويحط علامة قدام قائمة واحدة أكاهو. يطوي ورقته، يخرج من الخلوة ويحطها في صندوق الاقتراع. يخرج من المكتب ثم من مركز الاقتراع. شنية الحاجات الممنوعة؟ كل ما هو دعاية انتخابية وتعبير عن الانتماء السياسي واستعمال التليفون. شكون اللي عنده الأولوية في الصف؟ الكبار في العمر والأشخاص ذوي الإعاقة والحوامل. كيفاش الأشخاص ذوي الإعاقة ينتخبوا؟ كل ناخب كفيف ولا عنده إعاقة في ديه تمنعه باش يكتب، يوري بطاقة الإعاقة متاعه ويختار مرافق يدخل معاه للخلوة باش يكتب في بلاصته. المرافق لازم يكون الزوج ولا الزوجة، البو ولا الأم، الجد ولا الجدة، الابن ولا الابنة، الحفيد ولا الحفيدة، على شرط أنه هو بيدو يكون ناخب مسجل. المرافق يلزم يمد بطاقة تعريفه ولا الباسبور متاعه، وكان بطاقة التعريف ما توريش صلة القرابة يلزم يستظهر بأي وثيقة أخرى. وكان الناخب صاحب الإعاقة ما عندوش مرافق يكلف رئيس مكتب الاقتراع أي ناخب آخر من الصف باش يرافقه للخلوة. قبل ما يرافقه للخلوة يغطس المرافق صبعه الصغير متاع يده اللي صار في الحبار. كيفاش التوانسة المقيمين بالخارج ينتخبوا؟ الانتخابات التشريعية في الخارج تدوم 3 أيام اللي هما 24، 25 و 26 أكتوبر 2014 من 8 متاع الصباح ل 6 متاع العشية. الاقتراع يصير في القنصليات والبعثات الدبلوماسية والمراكز اللي عينتها الهيئة الفرعية بالخارج، ولازم كل ناخب يوري بطاقة تعريفه ولا الباسبور متاعه. مادامك سجلت وتعرفت على مركز الاقتراع، توا ثبت من القاعة اللي باش تنتخب فيها ورتبتك في قائمة الناخبين على touensa.easy.tn، وإلا بالتليفون اضغط مجانا على *195* رقم بطاقة تعريف دياز. الهيئة العليا المستقلة للانتخابات، انتخابات 2014.